شهر ربيع وفانا أقبل علينا وهنانا شهر ربيع وفانا أقبل علينا وهنانا فيه أتانا رسول الله فيه أتانا رسول الله بالدين حقا أهلانا للدين حقا أهلانا شهر فيه جاء الرسول جاء الهاشمي باب الوصول شهر فيه جاء الرسول جاء الهاشمي باب الوصول بقدومه سبحان من قد أعطانا شهر ربيع وفانا أقبل علينا وهنانا شهر ربيع وفانا أقبل علينا وهنانا فيه أتانا رسول الله فيه أتانا رسول الله بالدين